السلام عليكم. اليوم جبت لكم فيديو خاص من نوعه في وسط البحر. هادو لحباباتي، هذه في خاطر الحبابات اللي مساكين كما يقول لك ربي مازال ما فتحش عليهم. باذن الله نقول لهم كما نقول لك هذا السلطان ندعي لكم ان شاء الله باذن الله ديري التاويل وديري سياره وتحوسي ان شاء الله. بصح دركم من هذاك الوقت عومي معايا هنا، تخيلي روحك كي تعومي حباباتي. شوفوا رانا في وسط البحر. كوكو ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله. لا اسمع عومي حبيبتي، عومي معايا، عومي كوكو. نتمناها لكم حباباتي والله العظيم، نتمنى ان شاء الله كاع تزوروه باذن الله. نخليكم مع هذه اللقطات حباباتي. الى اللقاء، الى فيديو اخر. دمتم في رعايه الله وحفظه. واللي مازال ما ابوناش ما اشتركش اشترك في قناتي ان شاء الله للاستفاده باذن الله. تدعي لي بالخير. الى اللقاء. انا حباباتي بغيت نعاود نولي لكم النقطه اللي حضرت لكم عليها وكدرت لكم فيديو قدام هذا غادي يخرج لكم ان شاء الله. الوغ شوفوا اللي حكيت لكم عليه هذا تاع الكرا. هما عندكم دايرين كاع الشط، عندكم كاين لي كولور، ها هما البلو، كاين هذا البرنا، كاين شوفوا كاع الشط من الاول للتالي وراهم مقربين بزاف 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 عند الماء. صديق ما كاينش اللي عنده طابلته ما عندهش وين يحبس. الوغ هذه هي النقطه اللي حباباتي. استمتعوا حباباتي. الى اللقاء، الى فيديو اخر. Yeah.